دم الفلسطيني. دم الفلسطيني. يعني ابوي سوري. ابوك سوري؟ كلنا سوريين. كلكم سوريين؟ لا لا، نحن فلسطينيين. فلسطينيين. وبدنا بشار، بنحبه لبشار. هلا لك اليهودية والإرهابية، ما هو احنا بنخاف منهم، بنهرب من بيوتنا، الجيش الله الله الجيش الله حاميهم، الله حامينا، الجيش حامينا، الله محيي الجيش، الله محيي الجيش، الله محيي الجيش، الله محيي الجيش. الجيش هربنا، الجيش هربنا، النمرو وكل شي مشانا وهربنا وجينا لهون وعملونا اكلاتنا وكل شي وشرباتنا وكل شي. الله محيي الجيش، سوريا الله الله سوريا بشار وبس. سوريا بشار حامية، بشار حامية، بشار وبس. الله محيي الجيش. تعال يا عمو، تعال، عادي عادي يا عمو، عادي. ليش خايفة؟ انت من شو خايفة؟ إرهابية عم يقتلوكم؟ ما الجيش اللي قتلكم؟ ما الجيش، لا الجيش ما قتلونا، ما الجيش الإرهابية كلهم صاروا يضربوا تلفزيون أو علينا، الله اللي موتوا من الجوع. قلنا نخاف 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 نتخبى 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 شو شو بيموتونا من الجوع. مشان هيك انتم قلتوا مشان الجيش يدخل. ايه بدنا نلعب الجيش بده يدخل علينا. ما تبكي، مسح دموعك، مسح دموعك يا اختي، مسح دموعك، مسح دموعك. نحن بنخاف الارهابية وكل شيء، يعني الجيش امنا اكلاتنا وكل شيء. الله لا يوفقني الارهابية، خوفونا طلعوا. شو كانوا يعملوا؟ صاروا يضربوا دولميت يقبصوا ويقبصوا، صاروا يضربوا دولميت يقبصوا يقبصوا العالم، ما العالم من الجوع. قبص اثنين. نحن مع بشار للموت، نحن مع بشار للموت. الله يوفقك، الله يوفق الإرهابية. نحن بنخاف منهم، نحن رئيس من أكلاتنا وكل شيء. بشار، الله سوريا بشار وبس، الله سوريا بشار وبس. طيب انتم شو بتطلبوا هلا؟ انتم شو بتطلبوا؟ الله يفوت الجيش علينا ويحمينا، ما يضربوا علينا. الجيش بس ما يودي الجوع، الجيش يفوت علينا، الجيش لا يفوت علينا. الجيش نروح ندبر اكلاتنا وشرباتنا عشان ناكل. برمضان ما شيء الا بتاكل نتخبى نتخبى تحت. والله كل يوم عم نموت ألف موتة اليوم.